سلام. اليوم راح نديرو مع بعض الدجاج المفور. نسحقو هنايا طريفات تاع الدجاج مقطعين نقيين، ناخدو 3 سنينات ثوم وشوية معدنوس نقطعوهم، نضيفو لهم la marinade تاعنا، مغرف موتارد، ونزيدو 2 ملاعق كبار خل. Les épices، نسحقو ملح، فلفل كحل، كركم، زنجبيل، فلفل عكري، وملعقه كبيرة طماطم مصبره. نضيفوهم لهنايا la marinade تاعنا ونخلطوا هذاك الدجاج مع كاع هاد التتبيله مع ملعقة كبيرة تاع الزيت. هكذا ندخل la marinade تاعي في كاع الاطراف تاع الدجاج تاعي اللي كنت درت فيهم déjà هكذايا ثقبات بالموس باش يدخل لي مليح la marinade في الاطراف تاع الدجاج تاعي. كي تبلت الدجاج ديالي نخليه، نغطيه ونخليه في الثلاجة على الاقل مده ساعه، sinon لا تقدري تخليه اكثر خليه. لهنا بعد ما تمارينا الدجاج تاعي، حضرت ورق الطهي، درتو اوراق وورق ورق الطهي وورق الالومنيوم. لهنا بعد ما تمارينا الدجاج تاعي، حضرت ورق الالومنيوم وورق الطهي باش نبدا نوجدهم. ناخذ لهنا كل قطعه دجاج نغلفها في ورق الطهي ونزيد نغلفها في ورق الالومنيوم. القطعة كيما راهي مغلفه نحطها في الكسكاس. الدجاج تاعي راه واجد في ورق الالومنيوم، بك نديرو يتفور. الدجاج تاعي هنا طاب، خدالي تقريبا من ساعة الى ساعة ونص. دوك نفتحو مع بعض هاد ال morceau. كما راكم تشوفوا راهو papier aluminium وتحته papier cuisson. لهنا هذيك la sauce كاع يتيك تلقاوها داخل هاد ال papier، وها هو الدجاج تاعنا كيفاش طاب، vraiment طري رائع. ها هو الدجاج تاعي بعد ما طاب، يعني في مع.